العياقه. واش العياقه؟ نوريك امك العياقه كي دايرة. واش غشعري؟ امك ودير روح امك. من بعد شنو؟ من بعد الله. وسير تقاود انت واد الله من بعد. صافي؟ انا غادي لجهنم وانت دير امك. ايوا قال لك ما تعايرش بنادم. ونبداو بسم الله الرحمن الرحيم، لا اله الا الله محمد رسول الله، والشعار الوطن الله الوطن الملك. وبعد نقطة attention علامة استفهام. هادشي اللي شفنا من عند هاد ال gendarme ود الكلب راه هو اللي كاين بزاف منه، وماشي ال gendarme او الدرك الملكي، لا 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 لا، بوليس، عسكر، اطباء، مرود، موظفة، كلشي تيمارس هو المعيور الله عز وجل. ولهذا تنبغيو من الناس المسؤولين على رأسهم رئيس الحكومة السي بن كيران، بصفته مسؤول على الدولة المغربية أو المملكة المغربية، تنطلبوا منه ياخذنا حقنا. وكذلك الشخص الثاني جنرال حسني بن سليمان، لأنه تحت القيادة ديالو هاد القرض اللي تنتهى الشخصية، وهاد القرض دابا اللي تيستغل السلطة ديالو وتيهين مواطنة أو مواطن المملكة المغربية، راجل، مرأة، بنت، دري، ما عندوش هو المشكل. غير واخا تكون عندها مشكلة هي قابطة على شي حاجة باش مشكل، وحنا على ما سمعنا بلا سرقة، والسرقة البنت إلا سرقات شي حاجة تتخبيها في صدرها، هادشي باين، ولكن ما تعطيكش الحق انت تخشي يديك. وبلاد المناسبة تنبغي نقول دوك الشابة والشاب الله يجازيكم بخير، لأنكم وريتو الرأي العام شنو كاين في هاد البلاد. قد ما كاين بنادم مزيان قد ما كاينين سبعة ما مزيانينش. واش نبغيو نقولو الناس اللي انتهزوا هاد الفرصة ديال هاد ولد الكلب اللي شوه البلاد وشوه راسو وشوه دارهم، واللي ما غيلقى ما ياكل من هنا لقدام و تيخرج من الحبس بعدا، عاد نشوفو شنو كاين. وحدين تيقول لك كون عاير مالك كرة تقبض، علاه هو بان لك دابا تيدور صافي. راه الشعار القديم ديال الحسن الثاني اش قال لك؟ قال لك كون ديب والحصل لي ودي، وراه باقين الدياب من عهد الحسن الثاني باقين. مالك واش دخشي؟ قد ما كاين التطور راه باقي الناس جهول خدامين، وراه الملك براسو عارفهم، والناس اللي خدامين معاه راه شي 5 الناس 6 اللي الشعب تيعرفهم تيخدموا من نيتهم وتيخدموا لهاد الوطن. اما الشي الاخر راه كلاب الضالة، حنا راه عارفينهم وتنشوفوهم، تنشوفو راكب حداه وشي ما راكبش حداه، وراه يوميا. واش هادشي نعلو الشيطان ومول الكاسكيطه وهداك سيزوفرينيا ولا فرينياش، ونعل الشيطان واللي بغى يتصور تيلصق على الملك. والمهم رجعوا القرد، القرد راه غيبيع الديتاي ملي غيخرج من الحبس. وهذه هي البلاد، طلعت تاكل الكرموس هبط شكون قالها ليك. وتحياتي عند حارس السيارات للسلطة المغربية. تنقولوا لكم خصنا شي 5 سنين الحبس او 10 ولا عطيوه لينا نرجمو بوه. انا نحطها في parking قدام الباب اللي داز يعفس لمو على راسو. وبخاطر خويا نور الدين مازوز la ferraille. تحيات عند حارس السيارات الى نور الدين البيزاكرا. My brother، bye bye مورينيو.